يا ولد حضروا، وانا مراقب لكم الطريق، يلا. بس امزحها. امزحها، شوفها. بس امزحها. يلا معي. حرام واحد يلعب بالجثه. يلا. يلا دفنوها. الله يرحمك علاوي. دفنوها. محسن شاو غير قائدنا، شلون هو؟ تعالوا. محسن. تعالوا تعالوا ديكم. محسن. تقول لنا محسن. شوفوا يا ولد، هسه علاوي القراوي انتهى، انتهى دوره. علاوي مات، انتهى دوره. إيه. بعد. بعد القائد مالكم انا، بعد شقكم تمشون دوري بعد. وشنو نضمن انت ما تريد تاخذ الكنز وتشرد لا. بيه؟ ما اخذ الكنز انا، هسه تمشون شحشاني، تمشون وراي بعد، سمعتون لو لا؟ هذا. امرك سيدي. يلا تعالوا وراي. الفوضى. نشوف حكي شنو هو الحكي، اللي عجبنا نبقى وياه، ما عجبنا كويس. عندنا اسلحه رميها ونشرد، شنو يعني؟ يلا يلا اخوي، يلا يا ولد يلا. احنا مستسلمين. هذا سلاحي قدامك. ذبوا اسلحتكم، ذبوا اسلحتكم، ذبوا اسلحتكم. واحد ورا الثاني بالسلاح، ابتعد واحد عن الثاني، ابتعد، يلا ارجع لورا. يلا ابتعد شوي. هاي مستسلمين احنا. يلا. زين فتشهم، زين فتشهم. احنا ظهري. فتش لهم واحد واحد. وعيدك وعيدك لفوق بعد. لا ضربه قوي، بس قاعد ليها. عليك. هذا متصوب على كيف اخويا، متصوب. هذا هذا انا صوبته. هات يلا عليك، هيك وعيدك لفوق يا اخي. ابعد صح، حتى لا صح. ابعد ابعد. ما تمشي. تعال اتحرك. محسن، تكلم وياك. سمعك. انهض انهض. نقلك قوم، لا تتاخر. انا القروي وكتبته. ايه. وجا دورك، شنو اللي جاي بيه وسلمت سلاحك وجبت جنودك؟ انت الرايده من عندنا شنو؟ وانا اريدك تستسلم، وانت جيت استسلمت برجلك وعرفت بعلي القروي راح انقتل وقتلته ودفنته وانتهى دورك. إيه. واجا دورك وانت جيت برجلك وجبت الجنود مالتك وضعت امامي انت وسلام حربك. هسه اللي اريده من عندك، شو اقول لك تسوي؟ قول. تحت امري. قول. يا جبان، مستعد لهذا الشيء؟ احكي. مستعد ولا ما مستعد؟ مستعد لا. احكي حاكيني. احكي بسرعه. مستعد؟ احكي حاكيني. تمام، مستعد يعني. رايد. مستعد انت؟ احكي. مستعد؟ ارفع راسك. مستعد، اذا مستعد دنق راسك، واذا ما مستعد ارفع راسك. مستعدين، انا قلت مستعدين. دنق راسك، الكل دنق راسه، مستعدين؟ اي مستعدين. تمام، مستعد؟ ما مستعد؟ احكي. ما مستعد. اول خطوه اريدك تمشي على القروي. لا اخوي، هذا ما انساه. مصيرك حاله من حال. تمشي جبان. مصيرك حاله من حال علاوي. كل سنه اخذ راسك. ايش عندك تسوي سوى. رجع. ما تستسلم. جبان، لعدل من جايني. احكي. تنسى ولا ما تنسى؟ احكي. تنسى ولا ما تنسى؟ احكي قلك بسرعه. انساه انساه. تنساه. انهض جبان، لعدل قوم. من جايني. قوم قوم. ايش اقول لك؟ تنفذ يا جبان. بعد قائدك علاوي انساه، قائدك القائد ابو ويكا، سمعتوا؟ يحيى القائد بويكا. يلا الكل يقول قائد يحيى القائد ابو ويكا بسرعه. يلا انهض. يلا احكي. يحيى القائد بويكا. احكوا. جبناء. يلا ما احكي. تحجون. احكوا يلا. القائد بويكا. يحيى قائد القائد ابو ويكا. يحيى القائد بويكا. يحيى القائد ابو ويكا. يحيى القائد بويكا. يحيى القائد بويكا. يحيى القائد بويكا. السلاح هذا مالتهم، اتاكد من العتاد وقف. سلاحكم في عتاد؟ جاهز. شوف والله. جاهز. هذا بيه، هذا بيه، هذا بيه، هذا بيه. هذا الشغله. سلام. قاعد يتفش. لا حد يحكي. كل من يبغى مكانه. اشك واحد يحكي طلقه واحده براسه. ارجع، لا يتحرك من مكانه بسرعه. شوف سيدي. شوف ذول الجنود صاروا ويانا، استسلموا هسه وعافوا باعوا علاوي، علاوي مات، انتهى ماضي. هسه محسن اجى برجله واستسلم. يعني راح تلفيهم للجيش مالتك؟ هي جيفهم وياك. ليش سلام ليش؟ خانه وعلاوي ما يخونونا باكر عقبه؟ والله صحيح. شو تسوي؟ يوقفون بالسراح ونكتلهم. كتلهم كلهم؟ كتلهم كلهم. يعني واحد واحد. ما نخلي لنا ولا واحد منهم. ولا واحد. على مو شنو نستفاد احنا. عمود الكنز يبقى عندنا. بس لنا. عمود انهي team المافيا اليوم. هي فد موضوع.